هيدي نهاية الخلة للمي والرمول اللي مبينة بالأرض من ظهرم الكسارة. هون في خلة، وفي هوني هيدا الأصل اللي عم تطلع منه المي عم تنزل باتجاه هيدي الخلة. هيدا الأصل مبين واضح. ومن هون بنكون خلصنا بموضوع المي اللي ظاهرة.